السلام عليكم احبائي. اليوم في غسل ادم راح نقدم لكم لاغوسيت تاع لي سيجار سالي. شوفوا كيفاش جا الشكل تاعهم، جاو فريمون شابين وبنان. هاد لاغوسيت فريمون سامبل، ميم لا فارس اللي درت داخل فريمون سامبل. نقولكم بقاو معايا باش نوريكم طريقه التحضير. بيان سور في الاول نحتاج لا بات فويتي، راهي دوكا ناخذ الموس ونبدا نقطع بهذا الشكل. نديرهم بهذا الشكل، ما نديرهمش رقاق مليح وما نديرهمش بزاف غلاظ. هاي بعد ما كملتها دوكا ناخذ هادوما نيمول هادو تاع لي سيجار وندير بهذا الشكل. ما نحتاجوش ندهنوهم، ومن بعد هذا يتنحى وحده فاسيلمون. شوفوا بهذه الطريقه. انا هاد لاباط فوتي ما نضيع حتى مغسو فيها، نديرها كامل. شوفوا نزيد ندير لكم الثانيه. دوكا نكمل كامل الاخرين نعاود نوري لكم. ها هما بعد ما كملتهم دوكا ناخذ هاد لي جون دوف نديرهم من الفوق. دوكا بعد ما كملتهم ندير شويه تاع السينوج من الفوق ولي سيزام. وندخلهم ديريكتومون لو فور ويطيبوا على درجه حراره 200 لمده هكاك 20 مينوت 20 مينوت 25 مينوت. انتو اللي كي تشوفوهم برك بدا حماروا من الفوق طفيو عليهم. انا الفوق تاعي نشعلو من الفوق ومن التحت في ميم طون. نقول لكم بقاو معايا باش نوريها لكم كيفاش طابوا. ها هما بعد ما طابوا دوكا نخليهم يبردوا باش نديمو ليهم. ها هما بعد ما بردوا دوكا نروح نديمو ليهم يتنحاو لي فاسيلمون. شوفوا طابوا تري بيان. شوفوا كيفاش يتنحاو فاسيلمون. دوكا نكمل كامل الاخرين نعاود نولي لكم. ها هما شوفوا الشكل تاعهم، شوفوا كيفاش شابين. دوكا نخليهم دو كوتي نروح نحضر لا فارس. نقول لكم بقاو معايا.
كونسيرنون لا فارس واش نحتاج البيض، انا ديت جوج، نحتاجو لو سورمي، نحتاجو لو طون، هذا الفرomاج الاي، لا مايونيز. هذاك الفرomاج غابي نديرو بعد، نديرو في لافان ماشي في داخل لا فارس. دونك ندير كلش داخل هاد لو ميكسور، جوج بيضات، لو سورمي، ديروا شحال حبيتو لو سورمي، ماشي شرط تكون 6 ولا 7. دوكا نزيد لو فرomاج، هذا سي فرomاج الاي. هاد لا فارس فريمون بنينه. دونك هنا درت بريسك 3 كويير كافي معمرين. دوك ندير هاد لو طون نديرها كامل، من بعد ندير لا مايونيز. ندير 3 مغارف، 3 مغارف كبار. دوكا نميكسي كلش. شوفوا القوام تاعو. دوكا ناخذ لي كورني تاعي بلوتو لي سيغار ونعمرهم. اني درتو داخل ساك دو كونجيلاسيون. دوكا نبدا نعمرهم بهذا الشكل. دوكا ندير هكا في الجوانب باش ندير لهم الفرomاج غابي باش يتلصق هذاك الفرomاج. شوفوا كيفاش تشبع. شوفوا. دوك نزيد لكم الثانيه. باغي ندير في لي كوتي في الجوانب باش يتلصق الفرomاج غابي. دونك نكمل كامل الاخرين، نعاود نولي لكم باش نوريهم لكم في طبق التقديم. بقاو معايا. ها هي النتيجه النهائيه للغوصه تاع اليوم. شوفوا كيفاش جاو شابين وبنان مليح مليح. نتمنى كل وصفه عجبتكم بزاف. ما تنساوش تشتركوا في قناتي، بارطاجيو ماكسيموم. نتلاقاو في وصفه جديده ان شاء الله. في امان الله.